قمز على السيارات، وقف لك انت بالسنتافي، منين جاي؟ يلا توكل حبيبي، تعال انت باللاند كروز، اعطيني هويتك او اقول لك يلا اطلع. ضايج. وهنا اجتني اخباري لي، قالوا الجبار عضلة الحق، اكو سيارة محمله سيارات تهريب. قلت لهم شلون؟ واقرب سيارة خمطتها، ما يخالف، انا مو حرامي، انا اريد احمي الوطن. وفعلا لحقتها، مشيت 100 باللوفه مثل تشوفون، ضربت السيارة، ضربت الثانية، وانقلبت السيارة مالتي، وابتعدت عن السيارة، وقررت انه الحقه مرة ثانية. المشكلة هو يمشي سريع، اخر شيء طبقت قدامه، وقف، قال لك شكو؟ قلت له انا جبار عضلة، انزل لا فلش راسك. اشرت عليه، قلت له انزل، مطلته بالقاع، واخذت السيارة وصعدت فوق. قررت، قلت هاي اخمطها وابيع السيارات، بس راح يسالوني. قلت يلا، لا بالهدف ولا بالنجف. خليتها فوق سكة القطار وطلعت ال C4، مثل ما تشوفون قمز هاي القمزه العقروقيه. طلعت ال C4 مالتي وفخخت كل السيارات، ومن يجي القطار يفلشها. مثل ما تشوفون، سيارات خرافيه، انتيكه، رهيبه. ال C4 الخرافي.